ننتقل الآن للحديث عن الفروع الكبرى للقانون وعن مصادر القانون وأشخاص القانون. نبدأ بالفروع الكبرى للقانون أو ما نصطلح عليه باللغة الفرنسية les grandes subdivisions du droit. Donc, comme nous l'avons déjà vu, le droit est constitué par un ensemble de règles applicables dans une société donnée à une époque donnée. Ces règles peuvent être classées en fonction de leur nature et se ramifient en plusieurs branches du droit. D'une part, les règles de droit national et d'autre part, les règles de droit international. À ce titre, une distinction fondamentale oppose tout d'abord le droit international au droit national, puis celle du droit public au droit privé. Donc, les grandes subdivisions du droit, الفروع الكبرى للقانون. مصطلحات ينبغي ترجمتها إلى اللغة العربية. subdivision تقسيمات, donc subdiviser جزأ أو قسم إلى أجزاء. les règles applicables, règles قواعد. donc هنا ينبغي التمييز بين المصطلحات القانونية والمصطلحات العادية، لأن الرègle قد تبدو من حيث النطق ومن حيث الكتابة نفسها نفس مصر، ولكن هنا applicable قواعد مطبقة. لدينا أيضا droit national، donc القانون الوطني، droit international قانون دولي، droit public قانون عام، في مقابله يأتي droit privé وهو القانون الخاص. إذا فيما يخص هذه الفروع الكبرى للقانون نلاحظ أو كما رأينا سابقا أن القانون يتكون من مجموعة من القواعد المطبقة، c'est un ensemble de règles applicables في مجتمع معين dans une société donnée à une époque donnée. donc في مجتمع معين époque donnée مرحلة زمنية معينة، وتصنف هذه القواعد بحسب طبيعتها. donc elles peuvent être classées en fonction de leur nature، donc بحسب طبيعتها، وتتفرع إلى عدة قوانين. donc elles se ramifient en plusieurs branches إلى عدة قوانين. من جهة هناك قانون وطني، donc droit national، جهة أخرى هناك قواعد القانون الدولي. في نفس الصدد يمكن التمييز أولا بين القانون الدولي والقانون الوطني، donc droit national et droit international. donc national قانون وطني، international قانون دولي، ثم بعد ذلك بين القانون العام والقانون الخاص. donc سنبدأ بالقانون الدولي والقانون الوطني، le droit international et le droit national. donc le droit national et le droit international constituent les disciplines principales du droit. donc que signifient donc ces deux termes؟ donc نلاحظ أن القانون الدولي والقانون أو القانون الوطني والقانون الدولي يشكلان أهم التقسيمات التي يعرفها كل نظام قانوني. donc فما المقصود بهذين المصطلحين؟ que signifient donc ces deux termes؟ سنبدأ أولا بالقانون الدولي، le droit international، et celui qui régit donc والذي يحكم les rapports de droit dans lesquels se rencontre un élément étranger. Cependant, on distingue entre le droit international public et le droit international privé. donc بالنسبة للقانون الدولي من الملاحظ أنه هو القانون الذي يحكم وينظم مختلف العلاقات القانونية والتي يكون فيها العنصر الأجنبي طرفا. أعيد وأؤكد un élément étranger، عنصر أجنبي طرفا. هنا يجب التمييز بين القانون الدولي العام والقانون الدولي الخاص. إذا من تفريعات القانون الدولي هناك القانون الدولي العام والقانون الدولي الخاص. سنبدأ بالقانون الدولي العام، appelé aussi depuis longtemps le droit des gens. donc يسمى منذ زمن بعيد بقانون الشعوب، قانون الشعوب أو قانون الأمم.
Le droit international public contient des règles applicables. Donc هذا القانون الدولي العام يتضمن القواعد القابلة للتطبيق. Dans les rapports des États entre eux. في المهم للتطبيق في علاقات الدول فيما بينها et au statut des organisations internationales ou régionales. Donc وضع statut des organisations internationales ou régionales ووضع المنظمات الدولية أو الإقليمية مثل l'ONU هي منظمة الأمم المتحدة نصطلح عليها باللغة الفرنسية Organisation des Nations Unies. Donc l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Donc l'ONU, منظمة الأمم المتحدة. Vous avez l'OUA, Organisation de l'Unité africaine. نترجمها إلى اللغة العربية بمنظمة الوحدة الأفريقية. ثم كذلك l'UMA أو ما نصطلح عليها بالunion du Maghreb arabe. l'Union du Maghreb arabe اتحاد المغرب العربي. إذن منذ زمن بعيد سمي القانون الدولي العام بقانون الشعوب أو قانون الأمم وهو ذلك القانون كما قلت يتضمن القواعد القابلة للتطبيق في علاقات الدول فيما بينها وفي وضع المنظمات الدولية أو الإقليمية كمنظمة الأمم المتحدة l'ONU أو l'OUA منظمة أو l'Organisation de l'Unité africaine منظمة الوحدة الأفريقية واتحاد المغرب العربي donc l'UMA l'Union du Maghreb arabe واتحاد المغرب العربي وتجدر الإشارة إلى أن donc à souligner que la plupart des règles du droit international public reposent sur des conventions ou des traités donc les conventions الاتفاقيات أو les traités المعاهدات donc تجدر الإشارة إلى أن معظم قواعد القانون الدولي العام تقوم على مجموعة من الاتفاقيات والمعاهدات الدولية على سبيل المثال نذكر la Convention pour la non-prolifération des armes atomiques اتفاقية منع انتشار الأسلحة النووية donc la Convention pour la non-prolifération des armes atomiques donc اتفاقية منع انتشار الأسلحة النووية أيضا اتفاقية منع انتشار الأسلحة النووية كما قلت ثم كذلك la Convention européenne des droits de l'homme الاتفاقية الأوروبية لحقوق الإنسان ثم كذلك la Convention internationale du travail الاتفاقية الدولية للشغل Donc ننتقل بعد ذلك إلى القانون الدولي الخاص donc le droit international privé. Donc d'après le juriste Pierre Mayer, le droit international privé est un droit spécial applicable aux personnes privées impliquées. Donc بحسب الفقيه بيير ماير في القانون هنا نلاحظ أن القانون الدولي الخاص هو قانون خاص c'est un droit spécial قانون خاص يطبق على من؟ يطبق على الأشخاص العاديين المشاركين personnes privées impliquées dans les relations juridiques internationales donc الأشخاص العاديين المشاركين في علاقات قانونية لكن ذات طابع دولي C'est un droit qui régit les rapports des particuliers entre eux والقانون الذي يحكم علاقات الأفراد فيما بينهم donc entre eux lorsqu'il comporte un élément étranger donc هو القانون الذي يحكم علاقات الأفراد فيما بينهم في الحالة donc dans le cas في الحالة التي تتضمن هذه العلاقات ماذا un élément étranger عنصرا أجنبيا autrement dit بتعبير آخر Cette branche du droit détermine au fond si c'est la loi nationale ou une loi étrangère qui sera applicable chaque fois que le rapport de droit présente un élément étranger tenant à l'origine de la personne de l'acte juridique. Donc, بتعبير آخر يمكن القول أنه هو ذلك الفرع من القانون الذي يحدد بالأساس ما إذا كان القانون الوطني la loi nationale ou une loi étrangère أو القانون الأجنبي هو الواجب التطبيق في كل مرة
تكون فيها العلاقة القانونية le droit de rapport تكون العلاقة le rapport de droit تكون العلاقة القانونية متضمنة لعنصر الأجنبي présente un élément étranger أخذا بعين الاعتبار أصل الشخص المحدث للتصرف القانوني وعلى سبيل المثال on va donner à titre exemple contrat passé entre une firme américaine et une entreprise française exerçant son activité industrielle au Maroc. عقد مبرم بين شركة أمريكية une firme américaine ومقاولة فرنسية une entreprise française exerçant son activité industrielle au Maroc. Donc عقد مبرم بين شركة أمريكية ومقاولة فرنسية تمارس نشاطها بالمغرب. ثم كذلك divorce entre un Marocain et une Italienne vivant en France. طلاق مغربي وإيطاليا يعيشان في فرنسا إلى غير ذلك من الأمثلة. دونك مجموعة من المصطلحات هناك ترجمت إلى اللغة العربية droit spécial قانون خاص les personnes privées أشخاص خواص ثم la loi nationale قانون وطني ثم loi étrangère قانون أجنبي. ننتقل إلى القانون الوطني. دونك بعد القانون الدولي ننتقل إلى القانون الوطني. دونك القانون الوطني le droit national ou droit interne est celui qui régit. Donc هذا القانون الوطني أو القانون الداخلي est celui qui régit les relations dans lesquelles on n'intervient pas d'éléments externes. Donc هذا القانون الوطني أو القانون الداخلي ينظم العلاقات لكن لا تتضمن عنصرا أجنبيا كما هو الحال. Donc celui qui régit les relations dans lesquelles n'intervient pas d'éléments externes tels que par exemple location d'une maison au Maroc entre Marocains dont le loyer الكراء est payé en monnaie بمعنى العملة المغربية monnaie marocaine. Ce cas est donc régi par le droit national du fait qu'il n'existe aucun élément étranger dans ces rapports juridiques. Donc نلاحظ بأن هذا القانون الوطني أو القانون الداخلي ينظم العلاقات لكن لا تتضمن عنصرا أجنبيا كما هو الحال مثلا في كراء منزل موجود في المغرب. donc le loyer est payé en monnaie. donc في المغرب بين أشخاص مغاربة حيث يؤدى واجب الكراء بالعملة المغربية. فهذه الحالة إذن منظمة بقواعد القانون الوطني إذ لا يوجد هناك عنصر أجنبي في هذه العلاقات القانونية. donc n'existe aucun élément étranger dans ces rapports juridiques. Cependant غير أن ماذا les règles de droit national peuvent être des règles de droit public ou des règles de droit privé. Que signifient donc ces deux notions et en quoi diffèrent l'une de l'autre. لكن نلاحظ أن قواعد القانون الوطني يمكن أن تكون قواعد متعلقة بالقانون العام أو قواعد مرتبطة بالقانون الخاص. طبعا في هذه الحالة ما المقصود بهذين المفهومين وفي ماذا يختلفان. دونك نلاحظ بأن قواعد القانون الوطني يمكن أن تكون قواعد متعلقة بالقانون العام أو قواعد متعلقة بالقانون الخاص. دونك في هذه الحالة ما المقصود بهذين المفهومين وفي ماذا يختلفان et en quoi diffèrent l'une de l'autre. سنبدأ بداية بالقانون الخاص. donc droit privé droit public. سنبدأ بالقانون الخاص le droit privé et le droit qui régit les rapports des individus entre eux. exemple contrat de vente ou de location. donc عقد البيع أو عقد الكراء. donc القانون الخاص من الملاحظ أنه هو القانون الذي ينظم العلاقات بين الأفراد فيما بينهم. مثلا عقد البيع عقد الكراء هذا يدخل في القانون المدني. عندنا الدروا بوبليك. ما معنى القانون العام؟ القانون العام est celui qui régit les rapports de droit dans lesquels intervient l'État ou une collectivité publique. collectivité publique جماعة عمومية. En d'autres termes, le droit public national est un droit qui contient des règles applicables d'une part à l'organisation de l'État, تنظيم الدولة, l'organisation de l'État, تنظيم الدولة. À titre exemple, donc من الملاحظ إذا كان القانون الخاص هو الذي ينظم
العلاقات بين الأفراد فيما بينهم، مثلا عقد البيع أو عقد الكراء، فالقانون العام بطبيعة الحال هو الذي ينظم العلاقات القانونية، ولكن تكون فيها الدولة أو إحدى الجماعات العمومية طرفا فيها باعتبارها صاحبة سيادة، أو بعبارة أخرى فالقانون العام الوطني هو ذلك القانون الذي ينظم قواعد مطبقة des règles applicables من جهة فيما يخص تنظيم الدولة. وعلى مثال ذلك délimitation des pouvoirs du Parlement et du gouvernement. Donc فصل وتحديد سلطات كل من البرلمان أو الحكومة. Réglementation des services publics، تنظيم مرفق عمومي. D'autre part, rapport des particuliers avec l'État et ses agents. Donc من جهة أخرى تنظيم العلاقات بين الخواص والدولة وأشخاصها، مثل إبرام عقد بين الدولة والخواص. Donc contrat passant entre l'État et des particuliers. Donc بين الدولة والخواص c'est droit administratif، قانون إداري. سنحاول من جهة تعريف ما معنى القانون الإداري أو droit administratif. من الملاحظ أن القانون الإداري هو مجموعة من القواعد التي تحكم الإدارة في تسييرها للمرافق العامة للسيرفيس بوبليك، وفي تنظيم علاقاتها مع الأفراد الخواص، دونك لي بارتيكولي الخواص، لي سيرفيس دو ليتا مرافق الدولة، دروا سيفيل قانون مدني، لي سيرفيس بوبليك المرافق العامة. ننتقل الآن للحديث ou les critères de détermination, de distinction, les critères de distinction entre droit privé et droit public. Donc, de nombreuses théories ont été élaborées pour essayer de trouver les critères permettant de déterminer qui était du domaine de droit privé ou du domaine de droit public. On admet assez généralement la théorie dite de l'impérium, donc sulta ulia ou sulta amira, donc qui veut que dans le droit public, l'État exerce sa souveraineté et qu'il ne soit limité que par les lois qu'il s'est lui-même données. D'une manière générale, on est dans le domaine du droit public lorsque l'autorité de l'État pèse dans la balance, modifie les rapports de droit. En effet, dans ce cas, l'autonomie de la volonté des parties est limitée par la force représentée par l'autorité publique. Donc, imperium هي سلطة عليا أو سلطة آمرة. فنلاحظ أن هذه السلطة الآمرة عند الرومان كانت تتخذ شكل السلطة القيادية والتي يخضع لها الجميع، وهي كانت عبارة عن سلطة سيادية لا تقبل التجزئة أو الطعن. ننتقل إلى مصطلح سوفرانتي بمعنى السيادة. فمنلاحظ أن هناك سيادة الدولة، لا سوفرانتي دلتا، وهي صلاحية قانونية غير خاضعة لأي سلطة عليا، كما أنها لا تقبل التحديد أو بطبيعة الحال الخضوع لإكراه أي سلطة كيفما كانت طبيعتها. وهذه هي السيادة تستأثر على الصعيد الداخلي للدولة بحق التصرف في إقليم الدولة دون منازع، أو ما يسمى بالاختصاص الحصري، سكونابيل بالفرنسية l'exclusivité de la compétence. ومن الملاحظ أن الدولة تتمتع من جرائها على الصعيد الدولي باستقلال كامل، une indépendance totale في مواجهة الدول الأخرى. مصطلح آخر autonomie de la volonté des parties، donc حرية إرادة الأطراف. سنتحدث عن les sources du droit، donc مصادر القانون. من الملاحظ أن le droit n'est pas seulement constitué par la loi écrite. On admet l'existence de 4 sources du droit: la coutume, la loi, la jurisprudence et la doctrine. Donc مصادر هذا القانون متعددة، les sources du droit متعددة. هناك la coutume، ce qu'on appelle العرف. Donc la coutume هي العرف، ومن الملاحظ أن العرف هو مجموعة من العادات. عادة ce qu'on appelle بالفرنسية عادة هي l'usage والممارسات الاجتماعية des pratiques sociales، والتي تحظى عند جماعة ce qu'on appelle جماعة la collectivité معينة بالقبول، ويعتبرها أعضاؤها قواعد قانونية تتمتع بالإلزام. donc كما قلت العرف هو مجموعة من العادات
والممارسات الاجتماعية. لكن هذا العرف يتكون من عنصرين مهمين. هناك عنصر مادي ce qu'on appelle un élément matériel، والمقصود بها هي الممارسات المتميزة بالتكرار والاعتياد والامتداد في الزمن. ثم هناك عنصر معنوي أو نفسي un élément psychologique، وهو أي اعتقاد أفراد الجماعة أن هذه الممارسات والعادات هي ضرورية وملزمة. إذا انتقلنا إلى المصدر الثاني وهو لا جوريسبريدونس بمعنى الاجتهاد القضائي أو الأحكام القضائية، فنلاحظ بأننا يستدل أن الاجتهاد القضائي أو أحكام القضاء يستدل على هذا بمجموعة من القرارات التي يصدرها قضاة المحاكم، إما بطبيعة الحال للفصل في نزاع معين أو لتفسير بمعنى interprétation، فحوى ومقاصد القاعدة القانونية، أو ملء ثغرة قانونية، ثغرة بمعنى une lacune، ثغرة lacune. وعليه فمن الملاحظ أن أحكام القضاء تساهم في إنشاء القانون l'élaboration du droit، وخاصة عند قيامها بشرح القانون expliquer le droit، تدقيقه préciser ودقق préciser ou la précision، والعمل على سد ثغراته بمعنى combler ces lacunes. ما دام ثغرة هي lacune، donc سد الثغرات هي combler les lacunes عند الاقتضاء le cas échéant. تجدر الإشارة أنه في النظام القانوني الإنجليزي تلعب أحكام القضاء دورا أساسيا في إنشاء القانون. Vous avez المصدر الثالث وهو لا دوكترين، الفقه. ما معنى الفقه؟ هو مجموعة من الكتابات الفقهية تهتم بدراسة القانون، إذ يقوم أصحابها بشرح الغموض، إبراز النقص الذي يعرفه النظام القانوني، نظام قانوني ordre juridique، ويقترحون من أجل تجاوز هذا النقص الحلول المناسبة. هذا وإن الحلول التي يعدها بمعنى élaborer، أعد élaborer الفقه، تؤثر بطبيعة الحال على عمل المشرع le législateur، وتستقطب رأي القضاء. ننتقل إلى مواضيع les sujets du droit. ننتقل بعد المصادر ننتقل إلى مواضيع القانون أو أشخاص القانون les sujets de droit. On entend les personnes qui peuvent bénéficier d'une disposition légale ou sont soumises à une disposition légale. On distingue diverses espèces de personnes, les personnes physiques et les personnes morales. Donc شخص قانوني شخص طبيعي les personnes physiques أشخاص طبيعيون، ثم أشخاص معنويون واعتباريون. دونك شخص قانوني يدخل في عدة الأشخاص أو يدخل par les sujets de droit. On entend des personnes، donc يدخل في عداد الأشخاص القانونية les sujets de droit كل شخص أهلا بمعنى titulaire لاكتساب الحقوق والالتزام soumise بالواجبات les obligations. فجميع الكائنات الإنسانية هم أشخاص قانون. على سبيل المثال يتمتع par exemple الطفل الصغير بحق الإرث الذي يترتب عنه واجب أداء الضريبة. هذا فإن الحيوانات أيضا والأشياء لا تعتبر أشخاص قانونية. Les dispositions ترجمتها هي نص، ترتيب أو حكم. La personne physique الشخص الطبيعي. الأشخاص الطبيعية هي الكائنات الإنسانية البشرية. فالإنسان يحوز على الشخصية القانونية الطبيعية منذ ولادته ويفتقدها بموته. هذا الشخص الطبيعي في القانون لا يطلق بطبيعة الحال إلا على الإنسان. هذا المخلوق هو الذي يكسبه القانون الشخصية القانونية. إذا انتقلنا إلى لا بيرسون مورال الشخص المعنوي والاعتباري، من الملاحظ أنها رابطة عدة أشخاص تجمع بينهم علاقة قانونية. أشخاص الاعتبارية كالأشخاص الطبيعية يملكون أهلية التوقيع على العقود، يلتزمون بواجب أداء الضرائب. فالشركات التجارية هي أشخاص قانونية اعتبارية بامتياز. دونك مصطلحات أخرى تترجم titulaire de droit أهلا للحقوق، ثم كذلك la capacité de signer des contrats أهلية للتوقيع على العقود، soumis يلتزم، les obligations الواجبات، payer des impôts أداء الضرائب،
les sociétés commerciales الشركات التجارية. وبهذا انتهينا من هذه أو من هاتين المحاضرتين. شكرا على حسن الاستماع.